السلام عليكم. الغياتيه او المدقوقه، فكاين جوايه اللي كيسميوها الغياتيه، كاين جوايه اللي كيسميوها المدقوقه، فمعروفه في مدينة تازه. فالفلفله غادي نستفها هكا في الطاوه وغادي ندخلها تشوى في الفران، ولكن الا كان الفاخر او الجمر فشويوها على الفاخر كتجي احسن، كتجي بنينه اكثر. واللي كيبغي الحر فتقدروا تزيدوا واحد المزود ولا جوج ديال الفلفله حارة. داك ال10 دقائق التواله كندير مطيشه حتى هي كنشويها. الا جاتكم في داك الاول صعيبة في التنقية فديروها غير في بلاستيكه او الطاسه وخليوها تعرق. كنزولها القشرة الزريعه وغادي نبدا ندقها، فما تغسلوهاش واخا تشويوها على الفاخر. حاولوا تنقيوها مزيان وما تغسلوهاش باش كتبقى شاده داك البنه ديالها. مطيشه حتى هي كنقيها وكنبدا هكا كندقدقها. فتوازه معروفين كتكون عندهم واحد القصيعه ديال العود وواحد المدقه ديال العود، فبها كيدقوا الفلفله. فانا ما عنديش فدقيتها غير بالموس، فكندقها حتى كتندق مزيان مزيان. غادي نديرها في زلافه، غادي نزيد عليها رشه ديال الملحة وزيت الزيتون وغادي نحركها مزيان مزيان، وهكا تكون الغياتيه واجدة. فاخر حاجة واحد الخويط عاوتاني ديال زيت الزيتون، وهذا هو الشكل ديالها. فنلقاكم على خير والفيديو جديد ان شاء الله.